الخلق ليوم لقائك تتأهب، بعظيم الشوق لموعدها، بك يحدوها الأمل الأرحب. فالأرض قد امتلأت بالجور، وغاب العدل عن الكوكب. فاظهر فاظهر ليعم ربيعك هذا الكون، وينقشع الغيهب. وبعدلك ينعم أهل الأرض الأبعد فيهم والأقرب، ويسود الأمن، فلا غزو في الأرض ولا حرب تنشب. والناس ستحيا في رغد ورخاء في الزمن الأخصب، وتكون الدنيا في عصرك مولاي إلى الجنة أقرب. بقلوب فاضت بالأشواق ليوم ظهورك نترقب، وإليه تظل تراودنا خضر الآمال فلا نتعب.